أيها الحضور الأكارم والضيوف الأماجد، إنكم زلتم تسمعون البرنامج بطمأنينة ووقار، والآن ألتمس منكم التمسك بالصبر إلى التمتع مما يلي، فأقدم إليكم خطبة قيمة حول موضوع الصلاة. الصلاة هي عماد الدين، فمن تركها فقد هدم الدين، ومن أقامها فقد أقام الدين. الصلاة هي من أعظم عبادات الإسلام، فنظرا إلى ذلك أنادي على اسم الطالب الذكي والأخ الفطن محمد أنس التوكي الملتحق بالمدرسة الثانوية التابعة للجامعة العربية بركات الإسلام في روى أن يأتي المنصة ويقدم خطبته الفتة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. رئيس الحفلة المبجل والمستمعون الكرام، أولا أشكركم شكرا أنكم أتحتم لهذا العبد الحقير فرصة للتعبير عما في الضمير، فها هو يقدم إليكم الكلمات الدينية السهلة السائغة، فالمرجو منكم الاستماع بكل شوق ورغبة. أيها الحاضرون الأجلة، هذا ليس من البدع والعجب، بل هو من الحقائق الناصعة أن الصلاة كانت مشروعة في شريعة كل نبي من آدم إلى محمد العربي صلى الله عليه وسلم، وإن كانت مختلفة في الصورة والهيئة، لذلك بذل أتباع تلك الشريعة محاولاتهم نحو الصلاة، ولكن نشأ فيهم أيضا أولئك الذين نبذوها وراءهم زهريا وأضاعوها، كما قال عز وجل: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. أيها الإخوة المؤمنون، الصلاة واجبة على كل مسلم عاقل بالغ في الشريعة المحمدية، سواء كان ذكرا أم أنثى، مسافرا كان أو مقيما، عبدا كان أم حرا، وهي المميزة بين المسلم والكافر، كما جاء في الحديث الشريف الذي رواه البخاري رحمه الله أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر. من أجل ذلك أجمع بعض من الفقهاء والعلماء على أن تارك الصلاة كافر في معنى الكلمة، نظرا إلى هذه الأهمية. وقد أمر الله سبحانه وتعالى الصلاة في القرآن الكريم مرات مكررات بقوله: أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، وجاء في موضع منه: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.